هلا والله جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. صباح الخير. نحن اليوم قايمين من بكير لانه عم نصور فيديو سير. ها ها okay، عم بتبهدل ال MK مشان بدي اخذ لقطة. وراي هون عم شوف سيارتنا. الو، ايش في؟ في حدا؟ لا، عم شوف سيارتنا الجديدة، انه عم نصورها فيديو للقناة الجديدة اوس React. تمام، فان شاء الله بتشوفوا الفيديو بكرة، اتوقع بكرة حسب ال plan، المفروض بكرة. لحظة، وين MK؟ شوف وين MK؟ ليكو MK. سامعني؟ هاي MK عم ياخذ لقطة من وراي، السيارة وراي لانه عم ياخذ لقطة. السيارة انتم مو شايفينها. بكرة حيشوفوا. صور صور لك. هاي عم ياخذ لقطات. كنت حقلب الكاميرا بالغلط. هلا والله كنت حقلب الكاميرا بالغلط. المهم ان شاء الله تعجبكم وجماعة، يعني مثل ما عم تشوفوا هذا هو location تصوير اليوم. حسيناه location كتير حلو، اخذناه من اصحابنا بعرب GT، قالوا لنا عليه. location جدا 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 حلو، والسيارة هون شفتوا لونها انتم هلا، شفتوا طرف لونها. فبس والله هذا اللي بدي لكم اياه لهلا. والساعة هلا تقريبا، او مو تقريبا، الساعة هلا 7:30، 7:33 تماما. والله شوي تعبان. مساء النور، كيف الجماعة؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. اليوم متجهز وطالع على العزيمة من بكير على امل ما افطر بالسيارة، ولكن ما اتوقع اني لا مستحيل، لازم يصير وقت الفطور بالسيارة. المهم اول story شو هالريبلايات مشان التفاعل على سناب يطير، وضل نزلتون هيك اشياء وتحمسوا ما تحمسوا انتم معي. وبس والله انتم شو حتاكلوا اليوم؟ اكتبوا لي بال replies. وبس هلا بصور لكم بس نوصل كمان. اليوم العزيمه عند صديقنا عمار عماروفيتش، عمار صفدي. عم حاول اتذكر شو ال last name تبعه، بس على الانستغرام حاطط شيء وعندنا على التليفونات حاطين شيء. فالمهم هاي القصه كامله، خليكم معنا. عم تسمعوا؟ قدرا لسه بالسيارة، بعدني طالع بكير، وهاي اليوم حوصل على الوقت وما بعرف. Okay يلا بسيط. في يوم من الايام ان شاء الله برمضان رح اوصل على الفطور على الوقت، يا رب. هذه مهمة صارت،